انتهى رسولي فاسمعوا ما جرى له لقد رابني لما سمعت مقاله رأته فقالت أنت من بعض رسله قال نعم قالت فصف لي حاله كئيب القلب قالت فجسمه قال نحيلا مراه رثانه قالت فزدني قال أما نهاره فيبكي وأما ليله لا ترى له فلما وعد ما قالت قتلته فعندما هذا راح حلالي ولا له فوالله ما فارقته عن ملالتين ومن ذاك يمناه تمل شماله ولكن وشاة
كثروا في حديثهم فبعد لقوم أحرموني وصالهم